قال وأما السنة. نعم. أحسن الله إليكم. قال وأما السنة فإنها أقوال النبي صلى الله عليه وسلم وأفعاله وتقريراته على الأقوال والأفعال. نعم. السنة هي وحي من الله عز وجل مثل القرآن، كما قال جل وعلا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه. مثل المقصود هنا السنة، فهي حجة. وقد تكون السنة مؤكدة، قد تكون السنة مؤكدة لما جاء في القرآن. كيف تكون مؤكدة لما جاء في القرآن؟ أن تؤكد حكما أو معنى موجود في القرآن كوجوب الصلاة مثلا. وقد تكون مبينة لما أجمل، قد تكون السنة مبينة لما أجمل في القرآن، كبيان عدد ركعات الصلاة، كيفيتها، مقادير الزكاة ونحو ذلك. وقد تكون السنة استقلالية، يعني تستقل بتشريع الحكم. قد تكون السنة مستقلة أيضا بتشريع الحكم أو زائدة على ما في القرآن، كأحكام الشفعة، ميراث الجدة. هذا موجود في القرآن، موجود في السنة، وليس موجود في القرآن. فالسنة إذن هي مبينة مؤكدة وشارحة، فلا يمكن أن يقال نأخذ بالقرآن